هذا الفيديو لاخواتنا الخليجيين وللمصريين ولكل العرب ما عدا السوريين. لما تحررت سوريا كل الناس عندي اللي من غير الجنسية السورية كانوا عم يسألوني سؤال واحد، اللي هو انه شو الفرق بين هاد وهاد؟ انتو غيرتوا هاد، ليه غيرتوا معه هاد؟ انا رح احكي لكم هلا الفرق بين العلم الاحمر والعلم الاخضر. العلم الاصلي تبع سوريا هو الاخضر، ولكن لما عائلة الأسد استلمت الرئاسة بسوريا غيروا من هاد لهاد، فصار هاد العلم بخصهم لإلهم، فهذا ساووه علم النظام وهذا علم الثورة. طب شو الفرق بين علم النظام وعلم الثورة؟ هذا علم سوريا الأساسي، هذا علم بشار الأسد يلي هو غيره وفرضه على كل شعبه. طيب ليش بيتخانقوا جماعة هاد مع جماعة؟